بليت الفول اللي هعمله مع الترمس والحلبة. بليته بيقعد حوالي يوم او يوم او 24 ساعة او اكتر شوية. في الصيف. في الشتاء بيقعد 3 ايام عبال ما يتبل. ده شكله اهو. وهنشوف بقى دلوقتي هيتعمل ازاي لما اجي اعمله مع الحلبة. بعمله بالليمون والكمون والشطة. بس الاول بسلقه شوية يعني، وهنشوف دلوقتي شكله. يلا معايا. بعد ما نقعته يوم ونص تقريبا اهو شكله بدأ ونفش اهو. نفش وبقى حلو اهو. ابدأ بقى اشتغل بيه اعمله. وهتشوفوا بقى خطواته بتتعمل ازاي. يلا معايا. بليته صفيته. هنحط بقى الحلة على النار واحط عليها شوية زيت، معلقتين زيت كده. وبعدين اروح حاطه الفول. وهحط شويه خل صغيرين عشان ما يسودش. اقلبه شويه في الخل شويه، وبعدين احط له حبه ميه صغيرين. يعني مش هيبقى عامل زي الفول النابت ولا الفول المدمس. هو ايه دوبك بس ايه يشرب حبه الميه دول. يتشرب حبه الميه دول ويستوى، لان هو هنا دلوقتي بس مش القشره بتاعته اللي تستوى. يعني القشره بتاعته دي ما تستواش، اللي جوه شويه يستوى. يبقى عامل زي الترمس كده لما بنقزقزه. عشان احط له بقى بعد كده احط له الكمون والملح والليمون والشطه لو عايزه شطه. يدوبك بس يستوى واحس ان هو استوى. وبعدين اروح بقى ايه متبلاه. هنشوف برضو لما يتبل هيبقى عامل ازاي. يلا معايا. انتي ممكن تحطي له بصلايه كده تستوى معاه. تستوى معاه تديله طعم كمان. لغايه ما يستوى، وبعد كده بقى نشوف شكله لما يجي يتبل. يلا معايا. الفول بعد ما خلص اهو، وده درجه السوا بتاعته. بيكون مستوي يا دوبك بس يطلع من القشره. هنا حطيت الكمون وملح وشطه. هنا اتشرب طبعا من الميه اللي انا حطيتها حبه ميه هيدينا السوا ده. نقلبهم بقى. طبعا البصلايه اللي هي تديله نكهه. نقلبهم كده ونحط حبه خل صغيرين، بس ايه الخل يحفظه ما يخلوش يبوظ بسرعه، لان الفول يدوبك بس اعملي على قد الوجبه، لان الفول بيحمض بسرعه. وبيبوظ طعمه بيغير بسرعه. وليمون طبعا حطيت ليمون وحطيت القشره بتاعتها بتديها برده نكهه، بتدي لليمون نكهه. بعد كده بقى اسيبه يبرد، وبعد كده بقى ايه اقدمه مع الترمس والحلوه. يلا معايا بقى نشوف لما يجي يتقدم. خلاص اهو وقدمته. حطيت عصرت عليه الليمون اهو، وحطيت البهارات والشطه والكمون والملح. واقدمهم جنب الترمس والحلبه. وممكن كمان حمص الشام بتعمليه زي الترمس بالظبط كده. بيتنقع ويتسلق ويتعمل زي الترمس. ممكن تحطيه مع الترمس كمان. ده شكل الفول اهو. ورب اكون افدتكم، وعيد سعيد والف شكر. الترمس والحلبة والفول اللي هو بالكمون والشطة والليمون. اللي بيتقدم طبعا مع الترمس. عملته وخلصته. طبعا بنقدمه جنب الكحك العيد. لأي ضيوف بتجيلك. بيبقى جميل قوي وكمسليات حلوة اهو. بعد ما خلصوا ملحتهم والحلبة بعد ما اتزرعت اهي. يا رب اكون افدتكم والف شكر.